اخويا كان خاطب واحده وكانوا محددين ميعاد خطوبتهم قبل عيد الحب بشهر تقريبا، وطبعا لما اتخطبوا كان لازم اخويا يجيب لها هديه غاليه تليق بيه. المهم اخويا كان قايل لي انه هيجيب لخطيبته تليفون غالي، وانا بصراحه شايفه انها مش محتاجاه، يعني هي اصلا معاها ايفون وهو رايح يجيب لها تليفون اغلى منه، وانا الغلبانه معايا تليفون قديم ومحدش راضي يجيب لي تليفون حلو. بس تفتكروا هفضل ساكته كده؟ اكيد لا طبعا. انا كلمت خطيبته، وبما ان انا وهي اصحاب بدات احكي لها عن خطيبي الاولاني اللي انا فسخت خطوبتي عليه، واخترعت لها موضوع ان هو مره كان عايز يجيب لي تليفون هديه، وانا استغبيت واخدته منه، وبعد كده فضل يعايرني بالتليفون ويقول لي انا جايب لك احسن تليفون بالشيء الفلاني، لحد ما دفعت له ثمن التليفون. اصل انا ما حدش يكسر عيني ابدا، وكل ده طبعا انا بشتغلها والكلام ده ما حصلش. وبعد كام يوم طبعا اخويا كان رايح يقابلها بالتليفون، لقاها بتقول له انها معاها تليفون كويس وما رضيتش تاخده منه، وطبعا لما رجع كان متعصب وعمال يقول لي يعني انا مكلف نفسي وفي الاخر مش عايزه تاخد التليفون مني. حاولت اهديه وقلت له لو عايز تحرق دمها انا عندي الحل، ايه رايك لو تديني التليفون وتعزمها عندنا في مره، وهي لما هتشوف التليفون معايا دمها هيتحرق، لانها اكيد دلوقتي مستنياك تروح تتحايل عليها انها تاخد التليفون. قال لي تصدقي معاكي حق، دي فكره جامده قوي، وخدت منه التليفون اللي بكلمكم منه دلوقتي.